بعد اللاست تول في ايه؟ اللي هي الماجيك تول. والماجيك دي تعمل ايه؟ بتحدد لي مساحات ولا زي ايه الكره الارضيه اللي احنا شفناها. كانت الكره الارضيه دي وسط مساحه ايه؟ وسط مساحه صفراء. طب ممكن ايه تحدد لي المساحه الصفراء او ممكن تحدد لي ايه الكره الارضيه. وزي الفكره اللي انتوا قلتوها، الفكره اللي انتوا قلتوها ايه؟ انا مش عايز طب انا حددت المساحه الصفراء، انا مش عايز انقل المساحه عشان بيطلبوا مننا الحاجات دي. نيجي بعد كده في عندي بعد كده ايه؟ ده ايه؟ اللاست تول. اللاست تول بتعمل ايه يا جماعه؟ تحديد الحر. وتحديد الحر ده بيعمل ايه؟ بيحدد لي الصوره حوالين ايه؟ الصوره يا جماعه. تحديد الحر ده ايه؟ بيعمل لي تحديد لايه؟ للصوره، سواء كان تحديد يدوي كده او بيعمل ايه؟ تحديد على هيئه الموضوعات. بس لازم اتاكد ايه؟ نقطه نقطه ماشي كده. هو اللي شغال فوق شفتوا؟ ده اللي الراجل بتاع الاستوديو بيعمل ايه؟ يجيب لك الصوره دي حته كبيره ويعمل لك وش كمان فين؟ في الخلفيه. سهله ولا صعبه؟ دي اللي هي ايه؟ وفي نفس الوقت ممكن اختار مثلا من صوره ثانيه على نفس الطريقه على صوره ثانيه. ممكن تاخد صوره ثانيه. صوره. بصوا يا مثلا في معاها كمان واحده كمان دي قلتوا ايه؟ هنجربها بكره. انما احنا بناخد ايه؟ كان عندي حاجه اسمها هيستوري برش. يعني ايه؟ برجع ايه خطوه على الهواء انا شغال في الفرشه ارجع خطوه. كان عندي هنا ايرف. ما يا جماعه ايرف دي بتعمل ايه؟ بترجع الارضيه الاساسيه مثلا لو انا بختار عريضه يبقى دي بتعمل ايه؟ اللي هي اسمها ايرف التحديد. نرجع تاني. اول واحده يا جماعه موف. تاني واحده التانجر ماركو يوتيوب. ثالث واحده اللي هو يوتيوب. ودي ماجيك. ودي كروم اللي هي اسمها ايه؟ كروم. لا هي كده. بصوا يا جماعه عندي مساحه زي دي كده او عندي انا عايز اخد منها الفراشه بس. عايز اخد منها مساحه الفراشه بس. يعني انا عندي الصوره دي كلها مش هستخدمها. عايز استخدم الفراشه بس. هو عامل ايه؟ اعمل الخروج ديت واقوم محددها من هنا كده. بصوا واقوم متك على ايه؟ على كده لقينا الصوره كلها مش موجوده. وكأن الصوره اللي عندي ديت بقى اسمها ايه؟ اللي هي ايه؟ الفراشه دي. ممكن الفراشه دي بقى اخدها استعملها في ايه؟ في صوره ثانيه. هي بتبقى واخده شكل الكوريك اللي هي ايه؟ الأكورب اللي احنا شايفينها معايا كده يا جماعه. هي تحديد من كله. تحديد من كله ماشي كده يا جماعه. فلو حدد يعني لو قدام ثاني او زي خط بس هي اكورد بالمساحه بتاعتها. معاها حاجات ثانيه. معاها سكينه سلايد. معاها سكينه ممكن نلاقي ايه؟ اختار بسكينه كده حدد لي الصوره بتاعتي على هيئه ايه؟ قطعها لي كمان. عارف انت زي ما يكون عندك تورته كده وبتقطعها. السلايد دي بتعمل كده. بتعمل نفس الايه؟ بتعمل نفس الوظيفه. نقفل كله ونفتح اي حاجه ثانيه ونبتدي نشوف الدنيا بتاعتنا.